الطالبات الأعزاء، أهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات تعلم اللغة الألمانية للمبتدئين. معكم صاحباتنا إن شاء الله نكمل النهاردة صفحة 92 من كتاب سبيكتروم أو أينز. النهاردة هيكون جزء الخاص بالامتحان الأبشلوس تيست. أبشلوس تيست اللي هو الامتحان النهائي بتاع الوحدة ديت. كل وحدة طبعا بيكون فيها امتحان معين في نهاية كل درس، دول هنا أبشلوس تيست، امتحان نهائي كلاينا أبشلوس تيست. Was können Sie schon? Testen Sie sich selbst. حضرتك يعني إيه؟ اختبر نفسك. Wie spät ist es? دي نمبر 1 اللي هو الجزء الأولاني في الامتحان بيقول Wie spät ist es؟ يعني الساعة كام دلوقتي؟ Hören استمع und و schreiben Sie اكتب die Uhrzeit اللي هو التوقيت نفسه. تمام يا شباب؟ Titel 4 Test 1 Wie spät ist es? Es ist 3. Es ist 2:30. Es ist 9:15. Es ist 4:20. Es ist 2:15. أنا هو الأول واحد، الأول واحدة محلولة طبعا. قال هنا خلي بالكم الاستماع ده اللي هو 56 في الكتاب عندنا. هنا قال محلولة طبعا اللي هي 15 أور أو 3 أور ناخميتاكس، الساعة هنا 3. طيب هنا في الجزئية ديت قال 2:30، قال هنا إيه 2:30، هنكتبها كده. دي هالب 2 اللي هي 14 و30 دقيقة أو 14 و 30. تمام يا شباب؟ طيب الجزء اللي بعده هنا قال فيرتل ناخ 10، فيرتل ناخ 10 الساعة 10:15 دقيقة، 10:15 دقيقة يعني صح. تمام فيرتل ناخ 10 اللي بعده رقم 4 قال هنا 20:04، 20 Minuten, قال هنا 20 Minuten vor 4. 20 Minuten vor 4. الساعة كام؟ الساعة 4 إلا 10 أو 15:40. الساعة هنا 4 إلا 3 15 دقيقة، 15:40 دقيقة. Viertel nach 2 اللي هي 13:45 اللي هي الساعة 2 إلا ربع. تمام كده يا شباب؟ بص كده، بص على الحلول، هي ديت الحلول الموجودة في الكتاب. تمام. الجزء اللي بعده نمرة 2 في الامتحان بيقول هنا سايد بونكت اللي هو التوقيت وندور والاستغراب بتاعه. بيلدن زي فراجن يعني ابني أسئلة. بيلدن زي هو قال هنا از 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 12 أور، از از 12 أور الساعة هنا 12. قال هنا ايه في شبيت است اس، الساعة هنا كام؟ في شبيت است اس. طيب الجزء اللي بعده رقم 1 قال ده اونت غشت، ده اونت غشت الدرس بيجنت يبدا هالب 7 الساعة 6:30 او 18:30. يبقى هنا نقول امتى هيبدا الدرس. وان بيجنت ده اونت غشت، وان يعني متى بيجنت يبدا ده اونت غشت الدرس. طب نشوف الحل كده. Wann beginnt der Unterricht? Wann beginnt der Unterricht? Okay. Nummer 2, er dauert 2 Stunden. Er dauert 2 Stunden, es dauert ساعتين. Also, أول, es dauert قد إيه الدرس يعني يبقى wie lange dauert der Unterricht? Auf wie lange dauert ihr? Wie lange dauert der Unterricht? يعني كم الفترة اللي يستغرقها الدرس؟ Wie lange dauert der Unterricht? طيب das Fußballspiel مباراة كرة القدم geht von هتبدأ يعني من von 19 Uhr bis 21 Uhr من كذا لكذا. وعاوز أقول هيبدأ إمتى، يبقى wann geht das Fußballspiel أو von wann bis wann geht das Fußballspiel. von wann bis wann من إمتى لإمتى geht das Fußballspiel هتبدأ أو هتشتغل مباراة كرة القدم. طيب am Montag يوم الاثنين habe ich leider keine Zeit. am Montag habe ich leider keine Zeit يوم الاثنين انا ما عنديش وقت.
هسأله هنا عندك وقت يوم الاثنين؟ Hast du am Montag Zeit? Hast du am Montag Zeit? Hast du am Montag Zeit? عندك وقت يوم الاثنين؟ تمام كده شباب الجزئية ديت اللي بعدها. Nummer 3 Wochentage اللي هي أيام الأسبوع. Nennen Sie أذكر alle Tage كل الأيام mit U اللي هي بحرف ال U. مش كلها طبعا. يبقى هنبدأ هنقول إيه اللي هو Montag, Montag, Mittwoch, Donnerstag, Sonntag. Montag اللي هو يوم إيه؟ الاثنين. Mittwoch الأربعاء. Donnerstag الخميس. Sonntag اللي هو يوم إيه؟ يوم الأحد. طيب الجزء اللي بعده فيها أين يا هاب السنة فيها؟ Ergänzen Sie أكمل die Nomen الأسماء im Plural في الجمع. Ein Jahr hat السنة فيها عاوز أقول 12 شهر. 12 Monate. Monate دي يا شباب. 12 Monate فيها 12 شهر. 52 إيه بقى إيه؟ أسبوع. 52 Wochen. 52 Wochen. تمام؟ طيب. 365 Tage فيها حوالي 365 يوم. 8760 Stunden فيها 8760 ساعة. تمام؟ وبعدين نقول بقى فيها كام دقيقة؟ اللي هي 600 Stunden. وبعدين und و وبعدين نقول بقى اللي هو ايه اللي هي الثواني بقى الثواني نفسها 3 1 ديت اللي هي الثواني نفسها فهنقول ايه سكوندن هنكتب هنا سكوندن يبقى هنا هنكتب مينوتن هنا هكتب ايه سكوندن اللي بعدها der Tagesablauf von Anna رقم 5 und Übung 5 Der Tagesablauf اللي هو المسار اليوم von Anna لأنا. Schreiben Sie Sätze, اكتب جمل. وانا 8 Uhr auf stehen. بتصحى الساعة كذا. يبقى أنا steht 8 Uhr auf. Des Tages في تمام الساعة 8. Steht auf. طيب عاوز أقول بتفطر في تمام الساعة كام؟ في تمام الساعة 8 ونص. يبقى halb 9 Uhr frühstückt. يبقى halb 9 frühstückt sie في تمام الساعة كذا الساعة 8 ونص بتفطر frühstückt sie هنا أنا قلت بدأت بظرف الزمان في بداية الجملة عشان كده لازم الفعل يجي في المركز الثاني والفعل يجي في المركز الثالث ما ينفعش الفعل هو اللي يجي هنا لأن هنا في ظرف سابق تمام طيب 9 Uhr ins Büro fahren عاوز أقول في تمام الساعة 9 بتروح إلى المكتب 9 Uhr fährt sie ins Büro 9 Uhr fährt sie ins Büro في تمام الساعة 9 هي بتروح للمكتب. halb 10 bis 18 Uhr arbeiten. يبقى قولي هي بتشتغل من كذا لكذا. يبقى von halb 10 bis 18 Uhr abends arbeitet sie. يبقى أقول هنا von halb 10 bis 18 Uhr arbeitet sie hier بتعمل. Viele Kollegen anrufen. Viele يعني كثير Kollegen زمايل anrufen بتتصل. عاوز أقول هي بتتصل بزمايل يعني كثير. Sie ruft viele Kollegen an. الفعل ده منفصل. Sie ruft viele Kollegen an. Sie ruft هي تؤن في نهاية الجملة عشان الفعل ده منفصل. Viele Kollegen. تمام؟ Drei Berichte lesen. Drei Talente, Berichte, Takarir, lesen. يعني اللي هي بتقرا. تمام؟ أقول هنا. Sie liest drei Berichte. Sie liest هي بتقرا. Drei Berichte, drei Takarir. Viele E-Mails schreiben. ما soll هي بتكتب E-Mails كتير. Sie schreibt viele E-Mails. Sie schreibt viele E-Mails. بتكتب E-Mails كتير. طيب 12 Uhr Pause machen. Also قول هي بتعمل استراحة الغداء في تمام الساعة 12. 12 Uhr macht sie Pause. 12 Uhr macht sie Pause. Nachmittags بعد الظهر eine Projekt präsentieren. بتقدم مشروع. Nachmittags بعد الظهر präsentiert sie. هي بتقدم ein Projekt مشروع. Abends مساء فيها نزين بشاهد التلفاز
Abend ist sie fern. Fern ist منفصل. هقول كده. Abend ist مساء sie fern. هي بتشاهد التلفاز. 23 Uhr ins Bett gehen. بتذهب إلى النوم أو بتنام. يعني بتعمل الساعة 11. يبقى 23 Uhr geht sie ins Bett. 23 Uhr geht sie ins Bett. فهم كده يا شباب؟ كده خلصنا الامتحان. وبكده نكون انهينا حلقتنا النهارده. اتمنى اكون افدتكم. يا رب اشوفكم على خير ان شاء الله في حلقه جديده. السلام عليكم.